السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأفضل الأحوال، والله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع مرضى المسلمين. من بعد ما في الحلقة السابقة قلت لكم على الصحة ديالي، والحمد لله أنا الحمد لله اليوم بقدرة الله تعالى بأفضل حال، يعني أحسن من اللي كنت قبل بزاف. اللي بغيت نقول لكم اليوم، الناس اللي كانوا تيسولوا على les compléments alimentaires و les compléments alimentaires، الناس اللي خداهم من عندي وثقوا فيا، كنقول لكم شكرا على الثقة ديالكم. ومازال ان شاء الله اي واحد تواصل معايا في الخاص وبغى شي مكمل غذائي يقولوا لي على تيساع باش نقدروا نكومونديوه جينا من كندا باذن الله تعالى. واليوم بغيت نوريكم الانواع الاخرين الثاني تاع الكولاجين. الكولاجين بالنسبة للعنايه بالبشره، ها هو هذا ديال الشركة ديال ناتوريست. كاين الناس اللي كيعرفوا ناتوريست، ناتوريست معروف عليها la qualité وكل ما هو طبيعي. هاد le pack اللي كتشوفوه هنايا ديال ناتوريست، الاخت ديالي حتى هي كتستعملو، وافقها مع البشرة ديالها. هنايا في هذا تيكون عندنا واحد لوسيون اللي هو يا corporel الجسم كامل، وكاين collagène gel contour على حساب العينين وعلى حساب الفم، وكاين عاوتاني واحد على قبل الوجه، وكاين واحد ديال اليدين والرجلين. هو هذا على حساب الناس اللي عندهم البشرة متضرره. هاد ال pack عندي واحد هو اللي باقي، وعندي السيلينيوم في نوعين. هاد السيلينيوم كاين ديال الشركة ديال Natural Factors، والسيلينيوم ديال Source Naturel. هادو بجوجهم مزيانين، هما اللي بقاو، هما هاد الجوج. عندي الكولاجين، عندي نوعين تاع الكولاجين. عندي كولاجين بحري واللي فيه زوج قرعات هما اللي كاينين، حتى هما ماركة مزيانه ديال ناكا. هادو كاين هذا بحري، هذا من الحوت، وهذا كولاجين اللي هو كان نظن انه من مصدر حيواني، ما عمرني ما قريتها كاملة، انا ما تناخذوش، ولكن العائلة ديالي كاملة كيشربوا هذا اللي هو سائل فيه نص سيترو، وتا هو ديال الشركة ديال ناتوريست اللي شي حاجة مزيانه ووافقهم. كان الاب ديالي والام ديالي حتى هما تياخذوه، كتجيبهم لهم الاخت ديالي. وعندكم هاد la vitamine C فايته مورياها لكم. والبروبوليس عندي ثلاثة ديال الماركات تاع البروبوليس، عندي في السائل ديال اورغانيكا وفي الكبسولات ديال اورغانيكا.